هاو اللي سلكنا اليوم، هاو نعيجي coup franc ديالكم. البارح CRB سلكهم زغبه، وحنا اليوم سلكنا نعيجي. كون ماشي هو ال coup franc هذاك، واعرة واعرة واعره. الحمد لله، تأهل مولودية الجزائر إلى الدور المقبل من دوري أبطال إفريقيا. خوتي، هكا دخلنا لدور المجموعات بعد الفوز اليوم على المونستير التونسي بهدفين مقابل صفر، هدف نعيجي وهدف المونستير التونسي ماركاوه ضد مرماهم. خوتي، الحمد لله الفوز، تكاليفينا حنا وتكاليفيات CRB البارح في Champions League. CSC تكاليفياو اليوم في la CAF، وغدوه ان شاء الله تلعب اتحاد العاصمة في la CAF ثاني، ان شاء الله تزيد تتاهل. هكا يوليو اربعة فرق جزائرية يلعبوا في افريقيا، يعني زوج في رابطه ابطال افريقيا Champions League هما مولوديه و CRB و CSC و l'USMA في la CAF. ان شاء الله، ان شاء الله تزيد تفرحنا l'USMA. خوتي، خليونا من الاداء، المهم الفوز. نعيجي سلكنا بمخالفة directe، تم تحل الماتش، وان شاء الله مازال الخير قدام في دور المجموعات، تكون تسقمت l'équipe. هادو المباريات تاع بداية الموسم واعرين شويه، ان شاء الله يزيدوا يتسقموا. نتلاقاو في فيديو واحد اخرى. j'aime، commentaire، partage. نموت عليكم، السلام عليكم.